اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم مقطع Rocket League اخيرا. اليوم راح نلعب حزمه الدو، اي شيء كذا لكم سي لا نهائي في المقطع ذا. حبيت اذكركم شيء مهم جدا، ال item shop حاليا في مثل ما تشوفون زومبا الابيض، زومبا الابيض نازل في ال item shop، برضه في هذا ال Sandstorm ابيض. مثل ما تشوفون هذه الحزمة قدامكم، تروحون ال icons وتشوفون الحزمة هذه CR7 الدون. وما ننسى بعد لازم نحط كل شيء سوي. وين ال title؟ وين سوي حزمه السوي؟ يعني كل شوي سي سي سي، بس هذا المقطع عنوان سي، نعطيها سي على كل هدف ولا بدون سي. بس من زمان ما لعبت Rocket والله، جد اصلا من زمان ما لعبت Rocket، حرفيا فوق الاسبوع. يعني اخر مقطع صورته قبله ب3 ايام اخمر الهدف تقريبا. خامة KSA راكان سوي، هذا من السي سي ينزل لهم سي. صار ضدي الخوي اللي قبل شوي. okay الله، take the shot، take the shot، تكفى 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 تكفى. okay معفك، الله يستر. والله كانت النية double. تكفى تكفى يا خوي، تكفى تكفى، لا لا لا، no problem. رجع خوينا، الحمد لله يا رب، الحمد لله. خذها لا يا خوي، تكفى يا خوي روح. والله حاولت اني ابلك، يعني بلك ثاني. تكفى يا خوي، بلك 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 لا يجيك. okay هوب، great pass. الحمد لله اني تفاهمت مع خويي، خليته ياخذ الكورة او يشوتها، الحمد لله. هذا راح لل boost. okay الحمد لله. خلينا نكتب سي. الو الو الو، انا ايش سويت؟ kick off كان تعبان يا شباب، بس انا اسف، يعني شو اسوي؟ okay ما راح الكورة، what هذا اعطاه. okay تكفى، لا يا خوي حرام. الله يستر الله يستر الله يستر خوي. لا ما معي boost، والله ما معي boost، كنت بروح بس خوينا. روح هدف، nice shot من سيف. شو كنت قاعد انا يا ساتر. والله العظيم حاولت اني الحقها بس ما قدرت. لا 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 خوي، جاب لي جاب لي كلهم جاب لي. الله يستر. تكفى لا. يا ساتر الحظ، سوي لم ينجح في المحاولة الأولى يا شباب. يبلك؟ ايش فيه؟ بيضيع. لا يا عيال ايش صاير؟ boost boost boost، ما طلع ال boost. حلو، لا اله الا الله. اوف والله تبليك الارض يا شباب، والله تبليك الارض. حلو يا خوي. okay ما يمدي امشي امشي. الله استقعد. ايوه ايوه خوي. okay ما معه boost. close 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 one. لا لا تكفى يا اسطورة، والله تعويض تعويض، هذا اللي ابغاه، عوضني. مع ان الغلط كان مشترك بس nice، triple touch nice. ان شاء الله هدف سوي، لازم نكتب سوي. والله اني اسف، لازم الدون، لازم كذا عرق سوي. والله عرق ال kick off التعبان موجود بعد. حلوة. يا ساتر والله جت. جي جي، بغيت اقول والله انا ارقص قسم بالله كذا ما ادري. قلت مرة مرتين خلاص تشبك معك، والله اني صادق، تحسوني استهبل، اقسم بالله اني صادق. هذا متلازمة سي. حلوة قولك، ما يحتاج يجي صح؟ الغبنو كيف صده؟ والله على بالي خوينا يقدر يصدم بس ما صدم. حلو يا خوي، حلو حلو، اهم شيء شرف المحاولة. والله الزاوية جامدة. والله الزاوية جامدة، ما ادري شلون جت. جولك nice. قايل لكم فريق ال C ما ينزل باذن الله. ال game الاول يعني دائما يصير فيه اغلاط، بس عاد شو نسوي؟ روح. يوه يوه يا خوي، والله great pass. لمسه حلوة، والله اللمسة حلوة. يا ساتر. اوه اكتب سي في اهداف يعني ننسى عادي يعني، بس يا ساتر يا ساتر. ليه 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 خوينا جاب العيد؟ تتربتيت. امشي سي. والله يا اخي خلاص بسكت والله، لا شعريا يا اخي. No problem. الله الخم امي خوينا، كل شيء توقعته الا طقت خوينا هذه. بغيت اروح لها بس كذا كذا مخي ضغط start، ما قدرت اسوي شيء. طقتي خايس يا ساتر. easy يا خوي تكفى. حلوة حلوة، روح روح روح، كمل كمل كمل. والله انها assist. يا ساتر يا ساتر، تكفى تكمل، حرام ما تكمل، حرام ما تكمل. yes الحمد لله، nice shot يا شيخ. والله الحمد لله انه جاب العيد خوينا لحقه. ايوه حلو يا لطيف. يا ساتر يا ساتر يا خوي، والله اسطورة. يجي والبلاد، الحمد لله يا رب، الحمد لله. يا لطيف، ان شاء الله تجي. كادت والله كادت. حلو يا خوي، عطى خير. okay هذا استقعد. امشي. استقعد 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 استقعد. اوه القهروخ. تكفى يا خوي، يمديك تكمل. اعوذ بالله. تكفى يا خوي يمديك. كمل كمل كمل. ما معقول شكله. انا خفت انه يصدمني قسم بالله. اعوذ بالله. ابو boost. طيب تكفى مشي الكورة يا شيخ، الله يقطع please. والله ناشف ناشف يقطع شكلها. كلهم يدافعون كلهم مع بعض. تكفى. Nice shot. والله اني انتظر اللحظة اللي ياخذها فيها خلاص. شوف كيف واقف تحتها. لا اله الا الله. ايوه حلو. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا شوته. سي سي. ما عليه ما عليه يا اخوي. Easy. والله ما ادري كيف لك صراحة، بس اخيرا boost ما جت. يا ساتر تكفى. Nice shot. يفهمني يفهمني. يا ساتر الحمد لله. يا اسطورة يا اخوي، طرت من تاخر وجبت ام العيد بالطيران. يمشي الكورة على طول. امشي. تكفى يا اخوي والله العظيم عندنا امل. تكفى تكفى. No shot يا اسطوره، يا عيني يا شيخ. والله الحمد لله نشأت على طول، الحمد لله يا رب. انا متفائل في ذا ال game، متفائل. خسرني عاد والله، انزل عاد وش اسوي؟ ما عليه يا اخوي، ما عليه، ما معك boost، ما عليه. يا ساتر تكفى مشى. لا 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 ايوه بعدها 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 مرة. فلا فجر خوينا، فازوا. يعطيكم العافية، نراكم على خير، في امان الله، سلام.